لقاهم كيلعبوا. ولدي انا هو اللي حارس هنا في الباب، نزل ما دوا مع حتى شي دري، الدراري شافوه مباشرة هربوا. ولدي حيت انا ظهره عطية الباب، جبد هذاك الساروت وبقى كيغرسو لولدي في راسو شي 4 الغرسات. ولدي تطاح الارض، تطاح ولدي الارض، عا باش هو حيد الساروت وهرب بلا رحمه بلا شفقة، بلا رحمه بلا شفقة، وكيسكن في هذا ال immeuble هذا بلا رحمه بلا شفقة. الدراري عنده 9 سنين، الدراري كلهم شاهدين ان ولدي غير عزيز عليه الكره، ما عيرو ما حتى شي حاجة، غير كيلعب غير الكره. ماشي واحد يشهد طفل صغير اش غيدير لك كاع؟ افريقي كبير يعني عنده 30 عام، ماشي دري صغير. علاش غضرب ولدي انايا عنده؟ من تماك هرب داك السيد، من تما هرب. دابا البوليس تيقلبوا عليه، كلشي كيقلب عليه، ما كاينش ليه الاثار نهائيا. كاري في هاد البلاصة، كاري في هاد ال immeuble، مول الدار باقي ما لقيناهش، الهوية ديالو والخدمة ديالو ما عرفنا حتى شي حاجة عليه، ما كنعرفوش اخويا. حدو تيخرج تيدخل، المهم ساكن هنايا. ما عارفين واش مجرم واش نهائيا نهائيا. مول الدار ملي تنسولوا عليه، مول الدار دابا 4 ايام ولا 5 ايام ما بانش مول الدار، باقي ما بانش مول الدار. اللي كاري اللي كيجي يدير الفلوس، خصنا نعرفوا هذا اللي كيدير الفلوس شهريا لمن كاري. هذا السيد اللي كاري لي اخويا يجي ناخذ حقي تا انايا، يا يتعاقب يا ياكل العصا، يا تا انا ناخذ حقي تا انايا لولدي. مصدومة انت على الوليد. ولدي اخويا معذب محل يا ولدي. كيفاش داير الوليد؟ ولدي ما تيخرجش دابا من الدار نهائيا، تيبكي ليل ونهار، تيقول لك ماما غيضربوني، عندك يدوز لي شي واحد من حدا راسي غيضربني غيدير ليا، ولا مخلوع ماما كان باغي يقتلني، ماما راه ما عاقلش على داك الشيء اللي طرا، يعني مني طاح ما بقاش عاقل على داك الشيء اللي طرا نهائيا، تيقول لك ما عاقلش. لان وليدك كتضرب ديك الساعة. خو كان كيلعب معاه هنا وجا كيجري للدار، قال لي ماما راه خويا راه طايح في الزنقة. مني جيت لقيت الناس مجوقين عليه، كيقول لي ما تقيسيش اختي ولدك راه مغيب. كيف كانت حالتك ديك الساعة؟ صافي راه طحت حدات انا، ربي اللي عالم بيا، بقيت واقفة غير بحكم الكبده، خصني نوقف مع ولدي تيوصل للسبيطار، وعندي انا السكر وعندي tension، يعني انا بزز باش وقفت في ديك اللحظة توصل ولدي للسبيطار. باش كطالبي دابا انت اختي العزيزة؟ كنطالب اخويا باغا ناخذ لولدي حقه. هذا ال immeuble هذا نعرفوا شكون الناس اللي ساكنين هنايا، واي واحد بغى يكري شي دار ولا شي خربه ولا شي حاجة لشي واحد ياخذ من عنده الوريقات، راه كتخاطروا بينا حنايا، ما يكريوش ليهم وسطنا ويوليو ياديونا في وليداتنا. ولدي كان غيموت ليا انا، ولدي كان كيلعب هنا في هذا الباب هذا مع هاد الوليدات نيت. ولدي جا هنا شدو مني بغى يدير ضربوا الراس مزيان، تقبل ليه راسو، طاح تما. الناس كلهم شاهدين في ولدي، كلهم ولدك راه مغيب، جي اختي راه ولدك راه ما وصلت انا هنايا من الدار لهنايا غير جوج زنقات بحال جاية من الرباط. شنو مطالبك داير اختي دابا؟ ناخذ حقي، ما بغيت لا فلوس لا حتى شي حاجة، حقي معنويا باغا ناخذ حقي. وولدي يشوف هاد خونا كيقول لك خصو يمشي للحبس، حيت كيف ما ضرب ولدي غيضرب ولد اخر. الوطني جا بعدا دار خدمته، جاو داروا خدمتهم، هبطوا الناس من هنا، عرفوا شكون هادي، ماشي ما كاينش هذاك خونا، ما كاينش. كاين شي كاميرا مراقبة؟ ما كاينش، كاينه المراقبة هي الكاميرا. تعرفوا عليه؟ ولدي كيعرفوا، الدراري كلهم كيعرفوا، ساكن قديم، والكاميرا زيدوا الكاميرا خويا غتشوف كل شيء. هذا المعارف حدا محمد الزفزافي، ساحة محمد الزفزافي.